السلام عليكم مشاهدين القناه، مرحبا بكم فيديو جديد. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ فيديو جديد، روتين جديد، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وإلا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء، فضلا لايك امر وشجعوني بلايك والاشتراك. الله يوفق الجميع ان شاء الله. غادي نشارك معكم روتين خفيف ظريف، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. دابا غادي نمشي غنغسل معكم هاد الزرارع، هاد العشوب. كاين القهوه، كاين الزعتر، كاين الشيح، كاين الازير. كنتمنى الطريقه ان شاء الله تعجبكم. بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش يغسلوا الزعتر ويغسلوا القهوه، هاد الطريقه سهله ان شاء الله، كنتمنى تعجبكم. كيكونوا الزرارع او العشوب كيكونوا نقيين وكنستعملوهم مرتاحين. هنايا كما كتشوفوا معايا، يلا حطيتهم هكا باش نغسلهم معكم، باش تشوفوا معايا الطريقه سهله، وكيكونوا نقيين، ما كيكونش فيهم التراب والحجر وقوه العويدات هكا اللي كيكونوا فيهم. وداك الزريعه الصغيره حتى هي اللي كتكون فيهم، خصوصا الزعتر. هنايا اول حاجه غسلتها هو الازير، غسلته غير بالماء صافي. هنا غنغسل القهوه. خليتها حتى اليوم الحال سخون بزاف، كاينه الشميشه مزيان باش دغيا تنشف ليا، باش ما تبقاش هكا فيها ديك الرطوبه ديال الماء. بعد ما غسلتها مزيان بالماء، صفيتها في الصفايه. دابا درتها في البلاطو. فاش غادي نديها للشمس، غنخليها تشبع الشمس مزيان. واليوم كما قلت لكم الشميشه ضاربه مزيان الحمد لله، والحال سخون هنا في اكادير الحمد لله. اللهم لك الحمد، الله يغيثنا بالشتي، وان شاء الله يا ربي يفرحنا، يكون هذا العام ان شاء الله العام زوين والحمد لله. هنايا بعد ما غسلت القهوه حطيتها في الشمس باش تنشف هي والازير. غادي نمشي نغسل الزعتر حتى هو، غنقيه مزيان. وغتشوفوا معايا الناس اللي كيقولوا ما فيهش التراب، باش يتيقوا باللي الزعتر تيكون فيه التراب، ضروري اننا نغسلوه. الا ما عندكم الشميشه دوزوه هكا في سخونيه ديال الفران كينشف دغيا، غير ما تسهاوش عليه باش ما يتحرق لكمش. وهنا الحمد لله الشميشه كاينه والجو زوين. دابا غادي نغسل الزعتر. شفتوا شحال ديال الغبره فيه؟ هاد الغبره كامله غادي تحيد بالماء وغيبقى الزعتر نقي. انا الصراحه ما كنحملش هذا الزعتر هذا اللي كيكون هكا، ولكن ما كاينش الاخر اللي كيكون بالعواد ديالو، هذاك هو اللي مزيان.
ساهل في التنقيه ديالو. كتغسليه كتحطيه حتى كينشف وكتحيديه من العواد، كيولي كيبقى نقي. ولا بيتي مثلا تلوحيه في الزبده هكا مذوبه، كديري فيه بالعريشات ديالو ولا في القهوه. ايوا يا ربي يرحمنا بالشتيوه ان شاء الله، يكون الزعتر وتكون الوقت زينه ان شاء الله. يا ربي يرحمنا بالشتيوه. كنتمنى اللي شاف هذا الفيديو يقول معايا امين. يا ربي استجب دعانا ودعاكم ودعاء جميع المسلمين يا ربي، امين يا ربي. كما كتشوفوا معايا بعد ما غسلت الزعتر، شوفوا معايا شحال ديال التراب بقى فيه والحجر. شوفوا معايا اش كناكلو الناس اللي كيشريو هذا الزعتر وكيديروه في الاكل بلا ما يغسلوه. شوفوا معايا شنو كتاكلوا، شنو كتعطيو لوليداتكم، التراب والحجر، هادشي كامل وكيتحيد بالماء. دابا غادي نغسلو مزيان وغنصفيه وغنحطو في الشميشه ينشف مزيان، وغنقيه ونحطو في قريعات. اللي غادي نطحنو غنطحنو، اللي غنحطو هكاك غنحطو. كيبقى نقي وصحي في نفس الوقت، كنعرفوا اش كناكلو اش كنعطيو لوليداتنا. هاد الشيء علاش انا كنفضل هاد الحبوب والزرارع كلهم نغسلهم بطبيعه الحال. الاشياء اللي كتغسل، لان كاينين الاشياء اللي ما كتغسلش. مثلا كما شفتوا معايا في زريعه الكتان اللي وقع ليا، الا شفتوا لا فيديو سابق في القناه فاش غسلتها هي ما كتغسلش. والكمون اللي شفتوا معايا حتى هو في لا فيديو في القناه فيه السيمه، ملي لقيتها فيه تصمت. انا ما كنتش كنغسل الكمون نهائيا والبزر والزرارع الاخرى والعشوب، ولكن كما قلت لكم ملي شفت ملي لقيت السيمه في الكمون تصمت الصراحه. راه كاين عندي في القناه الا بغيتو تشوفوه وتشوفوا الطريقه كيفاش تغسلوا الكمون وتعرفوا الفوائد اللي فيه ولاش كيصلاح بزاف وكيفاش تستعملوه. كنتمنى تشوفوا لا فيديو غتستافدوا منه بزاف. دابا يا كما كتشوفوا معايا بعد ما غسلت الزعتر غنديه غنحطو في البلاطو فاش غادي نديه للشمس. هذا اللي في البانيو غادي نخليه بوحدو، غنغسلو مزيان وغنخليه بوحدو في البلاطو. وهذا اللي في الشبيكه غنخليه يتسقطر مزيان، ومن بعد غادي نديرو في البلاطو. ها هو دابا غنديرو في البلاطو وغنديه للسطح، غنحطو في الشميشه حتى ينشف مزيان. كنتمنى انكم استمتعتوا معايا بهذا الجو الرائع هنايا في السطاح وهذا المنظر الروعه.
سبحان الله، سبحان مبدل الأحوال. في الصباح كانت الشمس كانت صهد بزاف في الجو ديال الصيف، ودابا العشية هذه الجو ديال الشتا كاين البرد والشتا كطيح. سبحان الله، سبحان مبدل الأحوال. اللهم لك الحمد، الله يغيثنا بالشتا. قولوا آمين رب العالمين. دابا الزعتر والقهوه ديالي نشفوا شي شويه بعدا. القهوه ناشفه تبارك الله ما شاء الله مزيان، مع كما قلت لكم لقيتهم مع ديك الشميشه ديال الصباح اللي ضاربه والصهد. والحمد لله تيقولوا الفيق بكري بالذهب مشري. لا فقتي بكري كتربحي شحال من حاجه. بحال مثلا اللي طرا معايا اليوم كما شفتوا معايا في الصباح كان الصهد كانت الشمس، وغسلت هاد الزرارع لقيتهم مع الشمس. دابا راه نشفوا مزيان. دابا غادي ندخلهم، واخا دخلتهم ما نخافش منهم يغملوا ليا ولا شي حاجه. دابا غادي ندخل هاد الزرارع وغادي نجمعهم، وغنبقى نقي فيهم شويه بشويه حتى نكملهم ان شاء الله. وغنشارك معكم القهوه غادي نطحنها مع العشوب. طريقه زوينه وسهله ان شاء الله. الا قدرت في هذا الفيديو راه غادي نشاركها معكم، الا ما قدرتش غادي ندير على فيديو اخر ان شاء الله. دابا غادي ندخلهم وغنقي معكم هاد السطح. غادي ان شاء الله نقي معكم هاد الفيزان هذا ديال النعناع والاخر. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. غادي نقطع لهاد النعناع العريشات اللي تيبسو، وغنحيد العويدات باش ان شاء الله تنوض النعناع جديده. والحبق شوفوا سبحان الله، الفوق خضار والتحت شوفوا العويدات ناشفين سبحان الله. وهذا ما كان البنات. كنتمنى الروتين ديال اليوم يعجبكم، وكنتمنى انكم استفدتوا معايا واستمتعتوا معايا. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء فضلا ليس امر. شوفوا معايا هاد السطيل كنت زرعت فيه مطيشه. الا شفتوا معايا في الفيديو السابق طريقه زرع مطيشه ولكن ما صدقات لياش، نط ليا فيها هاد العشبه هذه ما عرفتش شنو هي. دابا غادي نحيد هاد الشيء كامل باش ان شاء الله نزرع فيه شي حاجه اخرى، الحبق ولا مطيشه نيت ولا شي حاجه اخرى. غادي نحيد هاد الشيء كامل، غادي نقيه هنا مزيان معكم، وغنسيق السطح. كنتمنى الروتين ديال اليوم يعجبكم، وغنشارك معكم ان شاء الله واحد المنظر غزال ديال الطيور فرحانين بالشتا. سبحان الله، كنتمنى تشوفوه. وشجعوني بلايك والاشتراك، بارطاجيو لا فيديو، بارطاجيو القناه باش ان شاء الله توصل. كنتمنى الحمله توصل القناه ان شاء الله تنجح. كنتمنى لكم التوفيق، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. اللي عاون خوه المسلم واخا غير بشي حاجه بسيطه راه كيدي منه الاجر كتير، والله يجعلها في ميزان حسناتكم. جزاكم الله خيرا. شكرا على الفرجه، شكرا على التعليق، شكرا على كلامكم الزوين باش كتشجعوني، باش كتفرحوني. والله العظيم الا فاش كنقرا التعليق ديالكم الزوينه وكلامكم الرائع كنفرح. والله العظيم الا دمعه كطيح من عينيا. الله اللي عالم. جزاكم الله خير. غير كلمه زوينه الا قلتيها لخوك المسلم الا فرحتيه راه ديتي منه خير كتير لانك فرحتيه. شكرا لكم بزاف بزاف. الله يوفق الجميع. كنتمنى وان شاء الله الله يوفقنا، الله يعاوننا. واخا هاد الدومين صعيب ولكن كنحاولوا، وكنتمنى والله ان شاء الله يوفقنا ويوفقكم ويوفق جميع المسلمين اللي كيتمنى شي حاجه في خاطره من قلبه الصافي بالنية الصافيه. الله يحققها ليه، الله ينورو، الله يفرحو يا ربي يا ربي يا ربي. قولوا معايا امين. جزاكم الله خير. شجعوني بلايك والاشتراك وبارطاجيو مع العائله والاصدقاء فضلا ليس امر. وشكرا لكم بزاف قد ما شكرتكم وفيت لكم حقكم. جزاكم الله خير. كنتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعه. كما قلت لكم غادي نخليكم مع المنظر الرائع ديال الطيور فرحانين بالشتا. كنتمنى تشوفوه. سبحان الله رب العظيم، سبحان الله سبحان الله. فرجه ممتعه.
الله سبحان الله، منظر روعة، منظر غزال ما شاء الله ديال الطيور فرحانين بالشتيوة. الله يغيثنا يا ربي يا ربي، يجعل هاد السنة سنة خير علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. كنتمنى انكم استمتعتوا معايا بهذا المنظر الرائع. دابا يا جيت ان شاء الله غنوجد العشيوه سخونه ديال البرد. كما كنعرفوا في موسم الشتاء كنديروا الاكلات سخونين ديال البرد اللي كيسخنوا الجسم، وفي نفس الوقت فيهم فوائد كثيره للصحه ديالنا وصحه وليداتنا. كما كتشوفوا معايا هنايا درت البلح او ابلوح بالشلحه اللي موجود كاين في هاد الوقيته هذه. الوقيته ديالو الموسم ديالو الحمد لله الخير موجود، اللهم لك الحمد. فيه فوائد كثيره للصحه ديالنا. كنتمنى انكم تستعملوه دائما وتعطيوه لوليداتكم بطرق سهله وبسيطه ومختلفه على اللي مولفين. كناكلوا الطريقه كناكلوا البلح دائما هكاك خضر. هاد الطريقه هذه بالنسبه للناس اللي كيجيهم البلح قاصح وكيجيهم المذاق ديالو مر، هاد الطريقه زوينه، كيجي لذيذ ورطب. كنتمنى تجربوها. كنديروه في الماء، كيتسلق في الماء، كنخليوه تقريبا نص ساعه او ساعه باش تيتسلق مزيان وكيجي رطب على حسب البلح، لانه فيه الانواع كثيره ومختلفه. كنتمنى هاد الطريقه تعجبكم ان شاء الله. وغنوجد حريره حامضه ديال رمضان. شكون فيكم اللي توحشت حريره ديال رمضان اللي ما كتختاناش دائما في المطبخ المغربي؟ واخا ماشي رمضان كنديروها مره كنعشقوها لانها حريره زوينه وصحيه، فيها فوائد كثيره للصحه ديالنا، خصوصا في وقت البرد كنستفدوا منها، كنسخنوا بها الجسم ديالنا، لانها كيكونوا فيها فوائد كثيره ديال القطنيات اللي كنديروا فيها الحمص، العدس، كاين اللي كيدير فيها الجلبانه والفول يابسين، كتجي رائعه خصوصا الناس البلاد. تحيه للناس البلاد والنساء البلاد اللي كيوجدوا الاطباق الرائعه صحيه على الكانون. كيكونوا اطباق لذاذ، اطباق كتشهي تبارك الله ما شاء الله. تحيه كبيره لهم، والله يعطيهم الصحه وتبارك الله عليهم. والنساء المغربيات ونساء عربيات بصفه عامه تبارك الله عليهم ما شاء الله، الله يعطيهم الصحه. هذه هي الحريره ديالي واجده ما شاء الله، كتشهي. درتها بالتشيشه، ما درتهاش بالدقيق، وبالقطنيات وبشويه ديال العطريه ديال الحريره رائعه. هذه هي عشيوتنا في هذا الجو الرائع ديال الشتاء. حريره حامضه والبلح مسلوق والبيض مسلوق مع شويه ديال التمر والشريحه. هذه هي عشيوتنا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، واللي عجبكم بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء فضلا ليس امر. وشجعوني بلايك والاشتراك، شجعوا هذه القناه ان شاء الله باش توصل، بارطاجيوها ان شاء الله. كنتمنى حمله توصيل القناه تنجح، بارطاجيوها ان شاء الله، جعلها الله في ميزان حسناتكم. الله يجزيكم بخير. كنشكركم بزاف على التعاليق الرائعه ديالكم باش كتفرحوني. كنتمنى لكم كل خير. الى اللقاء في الفيديو المقبل، شيء جديده، روتين جديد، موضوع جديد، وصفه جديده ان شاء الله. خليت لكم الراحه وعلى خير. السلام عليكم.